قالت قطرس جوليا في صوت نهيب غابت شمس الحق صار الفجر غروب نقول لها يا جوليا ما هوش غريب غدوة تطلع شمسنا والرب ينوب حتى كان ما زرقت نجوم وضاع العمر في ظلمة الليل وحتى كان ما جلت غيوم وتاه الفكر في الدرب الطويل عندي شكله وتخطم خطوم ليلة صحو ونتلامح سهيل عندي شك في طلوع الصباح وطلت فجر في دمس الظلام وعندي شك في هبة رياح تسيح الظلم وتجل الغمام وعندي شك في لحظة اصلاح ترد الوضع رايز بانتظامي شرع صوت حيي على الفلاح ونشبح يوم فولاد الحرام وعندي شك حتى في السماح يبدا سمح عن دوم الدوام وعندي شك في ماضي انزاح ترجع به تتباشر ايام وبيه نصير مطلوق جناح وعندي راي حتى بالكلام ويا حسراه يا سمح الوشاح خذي جبتي وهاتي الحرام والجولاح وبقايا سلاح به الحفلي شفة احلام ولكن سايسي وهاب الطياح وانسي الفرح راهو السعد نام وزورك طول الوجوه الملاح وبالك فيك لا يشمت العام وفيك يسلمك باش نطاح يدوروا بيك قطاع الاكسام وما تصيحيش ممنوع الصياح لا من يسمعك في هالزحام وحتى كان لحقك الاجتياح قولي اه عالدنيا السلام وما تبكيش عالباباك راح هني خوك عرس اليوم قام وحل الدار لا جوك الصحاح خلي عمر ولاد الحرام ولا نشدوك قول الباب طاح لحظة ضعف ذوبني الغرام ولا ضاموك نادي على الصلاح عسى الله يحياها العظام وعلى الموجود ما ينفع الواح الواجب تصبري صبر الايتام اهو اه راح المجد راح وسيف النصر قالوا اليوم صام اهو اه راح المجد راح وسيف النصر قالوا اليوم صام وسمح السرج ما عمر مراح وفارس كون ما صاب الهرام وجبت الواد نلقى الواد شاح العاهل به يطلاطة مجمام لقيت الوكر باديه الطياح ونلقى البوم عشش على الحمام والمعطال واقع للنشاح كسر السيف والفارس انضام وحان الوقت والغامض انضاح وضاف الرقم مجموعة ارقام وهرجة ودبت ولما تفرح وبحث اجيال في مسرح اوهام كنا الحي يستحضر ارواح ولف العشق لرقيق الوشام وناس الليل ودموع السماح وصمت المقحلة وحكم الاعدام ويا مخمور اركض بالسماح عيش الفرح حتى في المنام بيك يقمروا الليل الصباح وبيك يصمصروا برخص اصوام الصفقة الدم في خمسة تطراح وتقعد صنعتك يا الرشام الصفقة تم في خمسة تطرح وتقعد صنعتك كان الرشام عيبك بان والمغطوط فاح غير المشك لجدودك كرام وللهم شان في يوم الاقلاح وللهم صيت له بالكلام وللهم عرف بالخيل الملاح وقايد قوم كيف الصقر حام وما يرضاش في عرض السماح وعند السلم يبدا بالسلام ويا لطيف منه كان صاح تقول شرعت في ليل الظلام يخلي الدم كنا واد ساح وروس تميل وفرايس اكوام بخفه فزع تاع القوت حاحي هيف كيف وميات السهام تقول شبرك في سنين الاكساح وشير دار في الظلمه علام ويرجو فيه تجلب ارباح وين يبات تصبح غمام وعلى وكار يقلب في جناح خلى الارض تتقرع جمام والرواد تلا وين ما حروفه بشب في بر المقام وين الذيب عوق لين ناحو عند شهور ما جرح غنام مش اليوم ساكن في المراح يقص الهبر ويحش العظام ومات الكسب والسارح تلاح والكساب سلم بالتمام وعفوا كان بي الشعر راح راه الفكر واقع للعدام تخيل بقص في كومة رياح دول منه عالماضي افلام غير الفيلم سبب لي جراح وحر الجرح خلاني عليل وطيف الحلم ودعني وراح ورف ولف الريح فحوافر الخيل وكني نشوف في نجمة تسهيل طيف الحلم ودعني وتم
وبعد راح لي الرشد عاد، وبعد صار ما ينفع ندم لقيت بكاي على الوضع فساد، لقيت عزاي في حبر القلم وبيت الشعر في موضوع جاد الناجي بيه برجال اللزم، طيور الدم لحل الجهاد كبار الصف ما يوم انقسم، وقدرة ومقدرة وقيمة أجواد، ولا محكوم لا حاكم ظلم ولا محروم، لا غازي استفاد ولا من طق في الفاضي جلم، ولا من كل في باي استكان ميزة باه يا باه القسم، واقع عندهم حاملة أوتان هم وفرس وجود وكرم وعزة نفس ومخاصن مجال، المنياوين ما يقولوا نعم يهب العقد في عشرة عقاد، نقول صقور من فوق الأقمم وشبح وصيدة فاخر الواد دويلة هيفو لو الغشم ومزق قلبها وسل الفاد، وهذه سير هذه سيف تكبار الحرم، وهذا مجد ما صنعه وجدان غير تلاح والماضر تدم، ولعبوا به مجموعة أحباد كنا البلد خالق من عدم، وقلبه صار كم قومة سوار تقول إش كان على الغدر انفطم، وما فطموه على ظهور الجيال ولا وراه لا رباه فارس محترم، كتب له الدرس في صيغة الضاد رسم له الحرف عربي ما فهم، وصف له الصح حيا للبيان وما يعنيه فضياح الهرم، ونكبة شعب ومجازر بلاد وين العكس يرشق له علم ويدعم فيه باقي بالفساد، والتاريخ ناويل العدم يخاف يحير بعد الرقاد، يظل الفكر يظل يفكر فهل الهمم، وماضي يدلس بخط السواد الظاهر فيه واقع للصمم، وذر الوقت في عيون الرماد ورغم الدهر وجروح الألم يبدأ الشك في طلة سياد، وضو الشمس على البر يعم إشع النور كان الله راد، يبان الحق بقلاتي الدم الليل وماه ما يشوف السعاد، يطيب الجرح ونقوله والتم يصير الحال للشارق عياد، ونبدأ استبدأ سالك على كل فم الله الله لنا النصر عاد، والمعطان يكتب لي جم يبارك حالنا حتى الجمال، ودف الفرح يزف لي الدم، وابن العاص يرجع للجهاد يعيد الفتح ويداوي الورم، والمحروم حقه يستعاد وسادة عصرهم يبدو خدم، ويرجع سيف خالد والاعتاد ونسمع صوت من مدة كتم، يعود الحق بسواعد أشداد وهذا طبع لا لوم التزم، عميل يقوم من بيت البيان الغلطة ردها زلة كتم، وبايع عزت وشاري الويل وناسي لهل وضراري العم وحي النصل، ومسجل عميل ودار حجاب على النجمة تسهيل. يا مغفول يا مغفول يا ناس العفاف، جدودك قبل خلوا لك امثال وكان حبل يبقى لك كتاب، صحيح كلامهم حلو المقال، جدودك قبل جيابة مشاف وانت جيت مصروم الاخبال، خلك عيش مهدود الرفاف وخلي العيش في مثل الجبال، عندي شك في سنين العشاف يظلوا غيمها اولاد الحلال، وعندي شك تصبح اولاف الكل الكل لو انه هبال، وعند الشك تتعاشر اطياف تعود الذهب ويرجع الضال، وعندي شك ما يطول رياف نزور الوكر لو عمري طوال، ونقرا مجد ما صنعه واسلاف يمكن من حقي الاستنال، وتبقى في اسم من عايش بقاف وواو اليف ومضمن بدال، وكتفه طاب من هز الكفاف عوضي يطيب في يوم انزال، ويا الحباب ما عند اختلاف في موضوع يحكي على الرجال، ولاني بحر مترامي اطراف عقي قواد في زملة المال، دوب انسيل وامزاني اخفاف وكان غلطت ما تقولوش قال، ولاني شاذ ومخالف اعراف ولا طينت من طينة انذال، ولا عيلت في عمري اسقاف ولا شاركت في دوكة تمحال، لا عثرت فرصي في المشاف لا عثرت سمحات النعال، لا التميت في لمة احلاف لا ساهمت في نكبة
عدة أبطال وصلي سمح من ظلوة شراب ونسلي حر وموفي الكمال وعرب الطبع وشابه الساف ولا ننقنش في محبس الظلال وله وصف من جملة أوصاف وله نسج من وحي الخيال. احنا من نركب الخيل الإعلام احنا من نبهن أم الشمال احنا من جدنا يرسم أهداف ويعقد لكم تيوم الأبتال احنا من نكسب مدور خفاف احنا من علمنا طلع رجال احنا من جودنا نكرم ضياف احنا من شرنا تدوي جبال احنا من حملنا احنا على حملنا نحمل ارتاف ونرتف حمل ونوفي الكمال ولنا حق لعروض نضاف ولجن العرض لمدنا حلال ولنا النجع وعرس الشحاف ولنا الفرس ليوم نزال ولنا الراي لشب الخلاف ووسع البال لنا والحمال يجينا يوم ونطيح وصداف حتى كان مرجان أطوال يسيل السيل من بعد النشاب ويرجع دين من عايش يسال كان اليوم حستوه المشاب غدوة اللعب يرجع بالطوال تسمع كان هاك الكلب جاب حافل يحاشي يسمعوا نظم الأقوال كان اليوم حستوه المشاف خطوة اللعب يرجع بالطوال تسمع كان هاك الكلب جاف حاش اللي يسمعوا نظم الأقوال ويرجع نجعنا ينصب الحاف وتقرأ درس يبقى لك أمثال وتلقى جمعنا في القدس طاف نذوق المر من رد السوال نهار فيه ينقص الكتاب نحط وزر لحمول الثقال وعلى الطلال ما تبكي انصاف غدوة الصيد تولد له جبال وغدوة انصاف ما عادش تخاف ينور جيلها ويبقى في الفال نجل جدودهم لهم انصاف له وله شك لهوش احتمال تعيش العز والخاين تعاب وتبني جيال وتأسس أجيال ويضوي الفجر ونحس ارتجاف وسط القلب للصبح الجميل ويصبح صحو نهر الكان جاف يروي عرضنا ويشبه الغليل وهاك الزرع ما نشوفوه صار وغدوة الحي نتلامح سهيل وغدوة إن شاء الله نشبح سهيل وغدوة إن شاء الله نشبح سهيل. وأخيرا الشك والحقيقة والحقيقة إن شاء الله معايا لحد كده إن شاء الله.